أنا ملكة فيتامين سي. اذكر الله واشترك في القناة. ماشي غير الليمون هو ملك ديال فيتامين سي، كاين اللي كيعطيك بزاف وبلا حموضه. انا ال fraise فيها تقريبا 6 ملغ في كل 100 غرام، واحيانا كنكون بزاف من بعض الحوامض. انا ماشي غير بنينه، انا صيدلية حمراء، كنعاون الجسم يوازن السكر وكنحمي القلب بمضادات الاكسدة، والالياف ديالي كتخلي الهضم ديالك خفيف ومنظم وبسعرات قليله. وباش نزيدك، حتى لسنانك عندي دور، كنعاون في تنقياتهم وكنعطيهم اشراقه خفيفة بشكل طبيعي، ولكن ماشي بديل للفرشاة والمعجون. انا سر داك ال glow الطبيعي. فيا الحمض ellagique كيساعد يحمي كولاجين ديال البشرة ويقاوم تاثير الشمس والتجاعيد بشكل طبيعي، ولكن خليها بعقل، حيت بزاف ديالي ممكن ما يناسبش الناس اللي عندهم حساسية او معده حساسه. انا ماشي غير زينة فوق الحلوه، انا قيمة غذائية مخبيه بحبه صغيره. ايوا دابا قول لي، كنتي كتاكلني غير على قبل المذاق ولا غادي تبدا تحسبها صيدلية طبيعية من اليوم؟ صلوا على رسول الله في التعليقات ولا تنسوا الاشتراك في القناة.